عليكم السلام. اهلا وسهلا بكم احبتي في برنامجكم ملاحظات قرانيه، وهذه الحلقه رقم 678، وهي والحلقه اللي بعديها هنرجع للاخ مالك في الموطأ، لان مالك يعني كان راجل هرس كتير من اللي عمله صار دينا، واصعب انواع الهرس اللي عمله اللي هو ان هو يعني تقديس مسجد المدينه، واعتباره طبعا يضاهي المسجد الحرام، والزيارة له أو الحج له زي الحج اللي بتحرم، وده موجود لغاية دلوقتي. طبعا الأحاديث بقى لا تشد الرحال إلا مش عارف إلا ثلاثة مش عارف إيه ومسجدي هذا. مالك هو أول واحد قال الكذب ده، وده موجود لغاية دلوقتي. ويجي يقول لك بقى الحديث اللي يقول لك يعني من حج ولم يزورني فقد جفاني، قال يعني النبي قاعد هناك، واللي يروح يحج مكة وما يروحش يسلم على النبي يبقى هو ايه؟ جفاني، انا مخصمك. طبعا يعني هنتذكر قوله سبحانه وتعالى: وان المساجد لله فتدعو مع الله احدا ولو مقام عبد الله يدعوه كاد يكونون عليه لبدا. يعني النبي في حياته اعترض على تخصيص مساجد يذكر فيها اسم الله ويذكر فيها غيره. عليه السلام لو اتعمل مسجد وقالوا ده مسجدك كان هينكر هذا. وبعدين يعني لا مؤاخذة يعني لما دلوقتي بيروحوا يزوروا قبر النبي، هو طبعا معروف ان الاسلام اكتمل بالقرآن ومات النبي، بعد كده اي شيء يحدث لا ينسب للاسلام. فبالتالي بقى لو اقول لك روح زوروا قبر النبي بعد ما النبي مات، السؤال صغير كده: هل كان النبي يزور قبره؟ يعني اذا ده مش من الاسلام، دي حاجة يعني اتعملت، واللي عملها راجل الافاك اللي اسمه مالك دهوت. ما فيش واحد يقول لك مسجدي، يعني يقول لك لا تصدر حاجه ولا مسجدي هذا، لان مسجد هو لله سبحانه وتعالى، وان المساجد لله. وده اللي كان محمد عليه السلام يقوله: ان المساجد لله فلا تدعو مع الله احدا. فازاي يجي يقول لك مسجدي هذا؟ ما هو مسجدي هذا معناه ان العباده لي انا مش لربنا. استغفر الله العظيم. يعني نحن الذين ندافع عن النبي عليه السلام انه لا يمكن ان نقول مسجدي هذا، ان المساجد لربنا سبحانه وتعالى. لكن الذين خلقوا وابتدعوا يعني اخترعوا الها اسمه محمدا، عملوا له مسجد وعملوا ناس تحج اليه. واول واحد ابتدى بهذا هذا المالك، مالك. المهم بيقول لك الموظف رات رحله تحت عنوان باب ما جاء في مسجد النبي. ابو هريره الرسول صلى الله عليه وسلم قال: صلاته في المسجد هذا خير من 1000 صلاه فيما سوى الى المسجد الحرام. دي الاحاديث، ان اول حديث جه في هذا الافك يعني. وبعدين مالك عزز ده بحديثين تانيين عن ابو هريره. الرسول قال: ما بين بيتي ومنبري روضه من رياض الجنه ومنبري على حوضي. استغفر الله العظيم. ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة. ما شاء الله. وقالك منبري على حوضي. ايه الحوض؟ قال لك ما هو الحوض بقى اللي هو الكوثر. الكوثر يا اخوانا اعطيك الكوثر يعني القرآن، الكوثر من ضمن اسماء القرآن الكريم. وحديث ثاني ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة، نفس الكلام يعني. طب هو لا مؤاخذة يعني هي الجنة موجودة دلوقتي؟ ابدا. النار والجنة يعني سيؤتى بهما يوم القيامة، مش موجودة دلوقتي. وبعدين النبي لا يعلم الغيب، ازاي يقول لك ان انا ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة يعني. طبعا بعد كده راحوا اضافوا بقى المسجد الاقصى اللي هو بناه عبد الملك بن مروان، ولو مش دعوة على الإطلاق بالمسجد الأقصى المذكور في سورة الإسراء، لأن المسجد الأقصى المذكور في سورة الإسراء هو اللي هو في جبل الطور، وإحنا عندنا يعني مؤلفات بهذا. لكن هو مالك
ابن أنس كان سباقا في الكفر. احنا في كتابنا عن الفتنة الكبرى الثانية وكتابنا الثاني عن مذبحة كربلاء تعرضنا بتفصيل لمواقعات الحرة اللي هي بعد مذبحة كربلاء في خلافة يزيد بن معاوية. وبعدين يعني قلنا بقى شرحنا كيف استباح الجيش الأموي المدينة قتلا وسلبا ونهبا واغتصابا، وظلت المدينة مركزا لكراهية الحكم الأموي إلى أن شغلها الأمويون بالجواري والغناء وحولوها إلى مخور كبير في العصر الأموي. وبين عاد المدينة نشاط سياسي ضد العباسيين لما ثار فيها العلويين بقيادة محمد النفس الزكية ضد أبي جعفر المنصور، وبعدين أيدوا مالك فتعرض مالك للضرب والإهانة واعتزل الناس. ده الظروف اللي خلت مالك يؤلف الأحاديث الهرس بتاعته وفي موطأ مالك ويعمل فيها يعني مكانة كبيرة للمدينة، لأن هو متعصب جدا للمدينة إلى درجة أنه يجعل عمل أهل المدينة مصدرا للتشريع. خصوصا بقى أن المدينة يعني في عهد مالك وفي العصر العباسي فيما بعد يعني انسحبت منها الأضواء، والأضواء بقى ذهبت إلى مراكز الحكم، يعني الكوفة وبعدين دمشق وبعدين بغداد، دي العواصم بتاعت الخلافة، وبعد كده طبعا القاهرة وإلى آخره. فالمدينة أفقرت والناس سابوها ومشيوا. وبعدين بعد كده تعرضت إلى الإهانة الشديدة في اقتحامها وانتهاك حرمتها في موقعة الحرة في عهد يزيد بن معاوية. فده كله بقى ذكريات جعلت مالك بقى يتعصب للمدينة ويروح عامل للمدينة المسجد بتاعها، يعملوا بقى مسجد مقدس عشان خاطر يعني الناس بتروح مكة انحصرت عنها الأضواء سياسيا، لكن تظل مكة الناس بتذهب إليها للحج. المدينة حصلت عنها الأضواء سياسيا، مش فيها أي حاجة تجذب الناس، بل بالعكس ده الناس كلها، الناس اللي بتوع المدينة معظمهم بقى طلعوا وراحوا بقى في الفتوحات وراحوا في كذا وكذا، فالمدينة أفقرت. فبالتالي بقى لابد ان في حاجة تجذب الناس المدينة، فقال لك بقى نعمل المسجد اللي في المدينة، نعمل مسجد النبي ونعمل الحج إليه. وده بقى هو اللي عمله مالك في الدين الأرضي السني. أهلا وسهلا بكم أحبابي، ونرجوكم حضرتك القرآنية في قناة القرآن في موقع القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.